السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احوال جيده يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي هو الحامض المصير. ياك كما كتعرفوا البنات، هذا هو الوقت ديال الحامض البلدي. هذا هو الوقيته ديالو، يعني دابا نستغلوا الفرصه وناخذوه ونشدوه ونصيروه، اللي هي الطريقه سهله بزاف. وكما كتشوفوا انا صايبت هنا واحد الكميه، صايبتها وغادي نشارك معكم الطريقه ديالو. كيجي الصراحه البنات لذيذ بزاف، يعني ميم با، يعني هو غير واحد هكا 10 ايام ولا سيمانه ولا كاع حتى ل 15 يوم اللي بغاه يبقى داك فتي. صافي طيبوا به، كيطلق واحد النسمه في المريقه، وهذا لذيذه بزاف لدرجه والله حتى القشور حتى هما كناكلوهم. كيجي البنات روعه على حسابي، غير جربوا الطريقه، غادي يصدق معكم زوين بزاف وما غاديش يتفرتت ليكم. يعني منين كداو تجبدوه ما كيكونش هكا مفرتت وخايب. غير جربوا البنات الطريقه، غادي يعجبكم بزاف وغادي تعجبكم الطريقه لانها سهله. يعني ديريها تكوني غير كتشقي وديريها في ساع. وما تنساوش لاول مره كيشوف القناه ما ينساش يدير ابوني وفعل الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال القناه. والبنات بارطاجيو هكا الفيديو مع صحاباتكم ومع هذا باش هكا تعم الفائده على الجميع وباش تكبر العائله ديالنا ان شاء الله يا ربي. ودابا ندوزو للطريقه ديال التحضير. كما كتشوفوا البنات، هنايا خديت واحد الكميه ديال الحامض كما كتشوفوها، وهذا راه البلدي. غسلته مزيان، راه غسلته بالشيته مزيان. ها نتوما كتشوفوا خليته هكا مرقد شويه في الماء والخل. صافي انا غادي نعاود دابا غادي نغسلو من هذا الماء والخل وغادي ندوزو كيفيه الاستعمال ديالو. هذه اول مرحله، هو انكم ضروري البنات تغسلوه، راكم عارفين ضروري الحاجه نعقموها ونغسلوها. غسلته مزيان. درت فيه شويه هذا الماء، درت فيه شويه الخل وشويه الماء، صافي دوزتو عليه. غادي نعاود نشلو وغادي نبدا الخدمه. ودابا كما كتشوفوا انا عاود شللته كما قلت لكم، ودابا غادي ندير ليه. تبعوا معايا. كما كتشوفوا البنات غنحتاج هكا الحامض، غنحتاج واحد القريعه كما كتشوفوا فيها فاش غادا نخدم. والمهم من هادشي كامل هو الملحه. غنحتاج الملحه ضروري. يلا تبعوا معايا. غادي ناخذ الحامضه، غادا نحلها من الوسط هكا. غادي نحلها كما كتشوفوا، ما غاديش نحلها كامله لان ضروري غتبقى مسدوده من التحت. غنحلها هكا، غندير وسط منها الملحه. ها نتوما غناخذ الملحه، كتسمعوا الصوت ديال ولدي ديال الفوضى. غادي ناخذ هكا الملحه، غنخويها في ايدي. ما تخافوش من الملحه البنات، راه ما تخافوش منها، يعني راه ماشي غادي يوقع لي شي حاجه واخا تكثروا الملحه. صافي غادي نديرها وسط منه هكا ونسدها وندير في القرعه. غنحل دابا القرعه، نمسح يديا، غنحل القرعه ونحط فيها. غنحط، غادي نعاود ناخذ وحده اخرى عاود حتى نكمل الكميه اللي عندي كما كتشوفوا. حتى نكمل الكميه اللي عندي عاود ناخذ حامضه وحده اخرى نفس الطريقه. غادي نحلها هكا، كنحلها كنخليها مسدوده من التحت وكندير فيها الملحه. اي ملحه درتوها البنات ماشي مشكل، اي نوع زعما د الملحه ماشي هي زعما هذيك الرقيقه يا اما الغليظه. ها نتوما كتشوفوا البنات انا عمرتها هكا بالملحه وغادي كنضغط عليها غير هكا صافي ونديرها في القرعه. غادي نحاول نكمل الكميه، غادي نكمل الكميه كامله ونرجع معاكم. وكما كتشوفوا البنات انا كملت الكميه ديالي كما كتشوفوا. كنحاول انني نضغط عليه غير شي شويه مع كبارين، داكشي علاش انا غادي دابا غادي نعمرو بالماء حتى الحد ديالو. هانتوما غادي تشوفوا. هانتوما البنات كما كتشوفوا انا عمرته بالماء حتى الحد ديالو. هانتوما كما كتشوفوا هنايا راه كاين الماء، شفتوا راه حتى الحد. صافي دابا انا غادي نسد عليها
انا غادا نسد. البنات ممكن ديروا في اي قرعه بغيتو، غير تكون كتحكم في السدان ديالها. والبنات الا شاط لكم هكا شي حبه ما سمعوا، الا شاط لكم شي حبه وما لقيتوش فين ديروا هذا، غير شدوا قطعوها هكا على 4 ولا على 2 وحطوها في الفريكو. نهار تبغي طيب المريقه غير جبدها من الفريكو. ضمانه من عندي البنات، سكوت، ضمانه من عندي البنات والله حتى غادي يطيب لكم داك سميتو داك الحامض، وغادي يجي لذيذ بزاف. هاد الفكره كانت قالتها لي ماما، قالت لي الا شاطت لك شي حبه وهذا وما صبتيش هكا فين ديري، يعني ما يمكنش تخدمي بها غير بوحديتها ولا 2 حبات زعما ديريهم بوحديتهم في قرعه. قالت لي غير لوحيها هكا في الفريكو. قالت لي ونهار تبغي تستعملي الحامض هكا مصير وهذا غير جبدي داك المورصو ولوحيه هكا في المريقه ديالك. وقالت لي وردي عليا الخبر، ولكن فعلا البنات والله تجربتها تجا لذيذ بزاف بزاف بزاف. وها نتوما كما كتشوفوا البنات، ها هما القريعات ديالي اللي صايبت. هذه كنت صايبتها صراحه قبل، وهذه عاد صايبتها اليوم معاكم. وشوفوا البنات تم اللون ديالو كيبقى غادي وكيتبدل، شفتوا؟ شوف هذه عاد صايبتها اليوم، شوف هذا اللون ديالها كيفاش غادي وكيصفى وكيتبدل. وكنتمنى ان تكون الطريقه نالت الاعجاب ديالكم.